لي موقف صار، موقف انساني صار وياك تاثرتي بيه. ها باوع، احنا فريق، عندنا فريق بالجامعة اسمه بنا الامل. فرحنا الاطفال الثلاسيميا، رحنا نتبرع لهم بالدم وودينا لهم هدايا. من ضمن الاطفال اللي شفتهم هناك، اول من شافنا بوقتها، يعني الطفل انه اول من شافنا عباله انه احنا جايين ناخذه نطلعه من هذا المكان. فهو الطفل اول من شافني كنت شايله الهدايا بايدي، كنت شايلت الهدايا، فهو اول من شافني راد يقوم من مكانه ويركض علي، عباله انا جاي تاخلصه من هذا المكان، بس انا ما اقدر. فكل اللي قدرت اسويه انه تبرعت له بالدم وقدمت له هدايا، الله يشفيهم. هاي كبيرة عند رب العالمين، صدق هيك مواقف تكون مؤثرة بالانسان. وانت شنو اكثر موقف اثر بيك؟ اكثر موقف انساني يعني اللي هو ما يطلع من بالي ابد. اللي هو؟ شهداء الكراده ابد. كنت حاضر فيه؟ هذا ابن الكراده يعني هذا اي ابد. والله، انا طبعا على فكرة الله يرحمه علي صديقي طبعا توفى هناك الى رحمه الله. اي والله، يعني كلش موقف كان محزن عليه وكلش انقهرت، وشيء ثاني يعني سبحان الله، انا قبل نص ساعة بوقتها لو ساعة كنت انا مجمع.